جديد من شركة تايجر، TV Box واعر واعر بمعنى الكلمه. كيجي عامر بالاشتراكات، عامر بال IPTV. K55 Hey Google، فيه Hey Google، كيدعم télécommande Bluetooth، télécommande فيها vocal، كيدعم شاهد، كيدعم نتفليكس، كيدعم يوتيوب، 4K، Bluetooth، 5G، يعني شي حاجة واعره، اللهم بارك. فيه كما قلنا 6 ديال الاشتراكات، 6 ديال ال IPTV، يعني الا بغيت activer كل وحده عام عام راه 6 سنين، و6 سنين راه ما تفرج. 6 سنين صاحبي ديال ال IPTV. بغيتي تاكتيفيهم كلهم راه كتاكتيفيهم كلهم، كتفرج فيهم خطره واحده. يعني الا كتقطع لك واحد كتفرج في الثاني، كيتقطع لك الثاني كتفرج في الثالث. يعني ستة الاشتراكات اللي فيه. جاتنا هاد الشركة ديال تايجر تبرعت علينا بسته الاشتراكات ديال ال IPTV، راه ما تمتع ليا مع راسي. كما كتشوفوا راه فيها واحد ال quantité قليله، ما جبناش فيه شي حاجة كثيره. اجي نشوفوا، نعم سيدي، اجي نشوفوا بعدا العلبه، اجي نشوفوا العلبة شنو فيها. شوفوا بعدا ال récepteur كيفاش داير. شوف ليا، كيجيب كارطه ديال Sweep IPTV. هذه بعدا اول اشتراك، اشتراك هذا رسمي، هذا اشتراك ديالو رسمي، اشتراك ديال عام بالكارطه ديالك. شوف ليا ال récepteur كيفاش كيجي، اللهم بارك. ال K55، شوف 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 كيفاش داير، شوف ال design، شوف ال design كيفاش داير، اللهم بارك. الواجهة ديالو l'Android TV، شي حاجة ناضيه. l'Android، عفوا، l'Android اللي ما هضرناش عليه. l'Android هذا كيجيب l'Android 14، l'Android 14، يعني l'Android الاخر. فيه 2 جيجا في 16، 2 جيجا في la RAM و 16 جيجا في ال mémoire. كيجيب هذا chargeur ديال 12 فولت، chargeur ديال 12 فولت ماشي 5 volts. Télécommande ديالو كما قلنا هي هذه بلوتوث، ها هي télécommande Bluetooth vocal، كتهضر بها. فيها اليوتيوب، فيها نتفليكس، فيها Premium Video، فيها كلشي. كيجيب الحجيرات وال HDMI. هذا هو ال récepteur ديالنا. اجي نشوفوه في التلفازه كيفاش داير. تلفازه عاديه، عندك تلفازه عادية كتاخذ هذا ال récepteur TV Box، راه متواجد عندنا، كيدير 350 درهم، 350 درهم فقط، بهاد 3 سنين، ب6 سنين ديال الاشتراك ديال IPTV، ستة الاشتراكات ب 350 درهم، والتوصيل مجاني، توصيل مجاني، كيوصلك حتى لباب الدار. الاشتراكات اللي فيه هما هادو، ها هما كما كتشوف. فيه سنة ديال الاشتراك ديال باتمان ديال ال IPTV، يعني كتفرج في جميع القنوات، في جميع الافلام، في جميع المسلسلات. فيها سيدي سنة ديال بيغو VIP، فيه سنة ديال فايل IPTV، فيه سنة ديال سويب، فيه سنة ديال الافلام والمسلسلات، فيه نعم سيدي سنة ديال جوجل VIP. فيه بزاف بزاف ديال l'application، chargé applications ديال IPTV. تمتع ليا مع راسك، وكل نهار activer application، انت ما خاسر والو، كل نهار activer application. تلفازه عاديه، كما كانت تلفازه عندك عادية كتردها smart على هذا الشكل بالواجهه ديال ال Android TV. كتمتع ليا مع راسك، كتفرج ليا في جميع القنوات، جميع الافلام، جميع les bouquets. كما قلنا فيه، قلت لك جميع فيه ستة ديال الاشتراكات، يعني الاشتراك اللي يعجبك دخل ليه وتفرج ليا مع راسك. بحال ال IPTV كما كتشوف كتلقى الافلام، les séries، ال movies والتاريخ ديالها، كلشي داكشي ناضي. كتفرج ليا في القنوات كلشي. بالنسبة كما قلنا الثمن ديالو كما قلنا الثمن ديالو 350 درهم، 350 درهم، واصلك حتى لباب الدار. ما عليك الا تدخل ت commander من عندنا في الواتساب او لا في ال site ديالنا. واصلك حتى لباب الدار 350 درهم، واللي خاصها شي حاجة مرحبا به.